شو هالمنظر الحلو والهوايات اللي بيعقدوا ونهار جديد ببلش هلا. نحن مش بجبال، نحن بجبال القضاء بس مش بجبال البور، لأنه جبال أكثر من 90 ضيعة. كلنا مركزين على جبال المنطقة اللي بنحبها كتير، المدينة الأساسية، بس هي جبال قضاء كتير كبير. الفينيقية قعدوا فيه وانتبهوا له، وبعدين الرومان لو صح لهم كان أخذوها مثل ما هي وأخذوها معهم على إيطاليا. جبال قضاء 90 ضيعة، رح نعمل منهم قد ما بنقدر تنفرجيكم المناظر الحلوة، التراث، التاريخ، الأثارات اللي كتير حلوة. هالمنطقة اللي مش اخذ حقها. منبلش من وين؟ من بور عمشيت يلي بياخد العقل. يلا مشوار بقلع. ما في حرية إلا بالبحر بميته، مية البحر هي أهم شيء بالكون. مزبوط، طلع عبالي اترك كل شيء واجي اعيش معهم. ولا ألذ من هيك، البور مسكر على بعضه، الوانه كتير حلوين، اجواءه كتير حلوين. ومش بس هيك، عندهم تعاونيه تبعهم، عندهم المطعم تبعهم. اذا عبالكم توقفوا مع الصيادين وتدعمون وتجي تاكلوا السمكه من مصدرها، مش قطعه بمطعم وفريزر وموزع وكل هول الاخبار، تعالوا لهون بور عمشيت. واو. من هون بتبلش مشوة كتير طويلة اسمها بولفار تبع عمشيت. صار وقت تكتشفوها إذا عبالكم تجوا تتمشوا، خاصة الصبح 6:30 7 بهالهوايات اللي كتير حلوين قبل ما تطلع الشمس. أهلا وسهلا فيكم بفرن الصبايا. فرن الصبايا صرنا 27 سنة. نحن تطورنا مع تطور الناس، مع طلب الناس. بلشنا بالمنقوشة وبعدنا مع المنقوشة، بس أكيد صار في عنا أصناف كتيرة. اليوم في اشياء كتير سربريز عاملينها بين حلو وبين مالح، لأنه بنحب نجدد نحن والزبونات، يعني لحتى الواحد ما يزهق من الاشياء الروتين كل يوم. احنا بالعادة في عنا قرص البيض اللي هو من تراث منطقتنا. بس اليوم رح نعمل قرص بيض، بس كمان رح نفرجيكم انه في كمان بيض بالمقلي. بنحضره بكذا طريقة وبكذا طعمة. اعملها على الواقف، يعني بحس نحن وناطرين بقية الاشياء. اول شي خبزاتهم فريش لايف عنا، بعدين البيض مطبوخ بحب وبحنان. والفكرة انه دايما القوارمة بتفوت قبل البيض على الفرن. طنجرة مثل هيدا او صينية مثل هيدا بتفوت 3 مرات على الفرن، شغلة على رواق طعمتها فيها. او ماي جاد، شغلة كبيرة. وشو اللحم، فرم صغير، البيضات رائعين. الشاورما الفيجيتيريان او الفيجن فينا نقول، هي ما فيها لحمة، شكلها كتير قريب للحمة، حتى الاحساس فيها بتتم كمان مثل اللحمة، بتغش كتير، بس هي ما فيها لحمة ابدا. هي من بروتين القمح. لا بتنقز، يعني شكلها بينقز، لونها بينقز. رح اخذ هيك شوي شاورما. طعمتها شاورما. واو بيوتيفول. هيدي القصة كلها يعني. وعم نحكي عن مورقة فيجن، من ميلة إذا حطيتوا لها الدبس، ومن ميلة العسل كنا نسميها فيجيتيريان. عم تحكوا عن لفة ولا أروع من هيك، تفاصيل مش مسموحة قديش مهمة. كأنكم عم تاكلوا كرواسون مع، فينا نحط لها دبس. هاي بتدوب. واو. قال هيدي فور شيرينج. قال شيرينج مين؟ رح خلصها وحدة. اهلا وسهلا فيكم بعمشيت. معلم طانيوس زلمه تقاعد وصل على 77 سنه، كان عمره 77 سنه وقت اللي بلش يشتغل بعمره 77 سنه. يعني يلي من جايله بيقعد بيحمل مسبحه وبيصلوا. هو كان ليلى عم بيقرا وبيحب يقرا كتير، عم بيقرا كتاب لأنيس فريحة.
القرية اللبنانية في طريق الزوال. بقى بمقطع بهالكتاب بيقول إنه في إلا ما يلتقى حدا يرجع يعيد هالتراث ويعيد حضور القرية اللبنانية. لمعت براسه. كيف شرارة بتلمع يعني؟ كيف لمعت براسك أنت وبلشت بالشغل هيك؟ لمعت براسه. إمتى نهار قال يا بيي أنا هيك بدي أعمل. بلش يعطيك مع صحتك منيحة. بلش بال77 سنة بلش يشتغل، عامل 500 قطعة من التراث اللبناني. كل شيء، الفلاح، الحداد، النجار، يعني المهن اللبنانية قال لي كان الإنسان العادي يشتغلها. هاي بتنشال، هاي بتنضب، كل التفاصيل. هيدا المتحف اللي تاركه بيجوا على البيت بيشوفوا الناس مجانا، بس بكفينا انه عم نتذكر بيي في هيدا شيء بيفرحنا. العنوان عمشيت، شارع نجيب الخوري، قرب سنوية عمشيت الرسمية. مثل ما سبق وقالت اختي انه همه يرجع ينعش الذاكره اللبنانيه اللي هي التراث اللبناني، والقطع هودي كلهم معمولين، كل قطعه كيف كانت زمان هي ذاتها، وكلهم فونكشنير، كلهم شغالين. كل قطعه طرمبة المي شغاله، طاحونه البن شغاله، كلها هودي كلهم بيجننوا. هي بنسميه صفوف رفيقة. هيدا الماما اخترعته. صفوف رفيقة؟ نعم، هيدا أوكي. رفيقة اللي هي أمي كانت مرة فنانة كمان، مش بس بيي كان عنده هذيك. أمي كانت مرة فنانة، كانت اخترعت هيدا ومشينا ومشينا فيه، وما حدا بنعلم الكل، ما حدا بيعرف يعملوا مثلنا، نشتغل لهم اياه قدامهم وما حدا بيعرف يشتغل. شو مكوناته؟ ماشي، طحين، زبدة قليلة، سكر، بس هيك كل شيء. بيطلع مثل يعني بيطلع مثل البرشانة، مثل البسكوي. ايه مزبوط. قرشته عظيمة، طعمته. عليه هيك بودر كتير حلوة، طعمته كتير سبيسيالة، أول مرة بدوق. خليني اخبركم بس عن اكتشاف اليوم، اكتشاف عظيم بهذا البيت العظيم. معلم طانيس صغير، مش بس هو انسان مش اخذ حقه اكيد بهالبلد ومش عارفين فيه، فاليوم لازم تجوا تزوروا هذا البيت لانه متحف بحقه حقيقه. يعني لو كنت انا رئيس جمهوريه كنت اعطيته وسام لهالانسان. مش بس هيك، بس العائله واولاده اليوم عندهم اشياء، عندهم كروشيه جديد، عندهم قهوه رائعه، عندهم صفوف مش هول غير، عندهم بيعملوا ارتيزانا مش معقول، وعزيمتهم على القهوه اخوات. يوسف نجم اسمه. اهلا يوسف نجم. كنت اشتغل بشركه وصرت على التقاعد بدون معيش يعني. تعلمت هالشغله، حبيت اشتغلها. صار لي شي سنه اشتغل فيها، تعلمتها ومشي حالي. عملت المجموعه اللي قدامك. كان في ايام حجر من شي سنه، مرتي حجرت هون بالبيت وانا نزلت حطوني بشقه تحت قاعد لحالي. جرت اخر شيء طلع بوجهي جريدي مثل هيدي. صرت اسال مين بيعرف يشتغل هاي، كان هي تراث قديم عندنا بعمشيت. صرت اسال تتعلمت. حدا بعت لي فيديو كيف ببلش، هي اساس التبليشه. على الفيديو شي 15 مره جربتها ما تزبطش معي، حتى اخر شيء زبطت. صار عملنا قفاف، عملنا مكنسي، عملنا برانيط. حتى على فرنسا اخذوا 20 برنيطه منها وبلش اشتغل. وهي القصه. رقمي 70 38 70 47. أنا ساكن ببنية وقف مرمخيل حد جامع القديسين. اللي بده شيء، بده شابو، بده قفة، بده مكنسة، بده سوبلا، بعرف إذا اسمها سوبلا، أنا موجود، أنا بقدر أشتغل فيها. مازن، رجعنا التقينا. بالحلقة الأولانية عملنا عجايب والناس كلها تفاجأت إنه في بجبال، بقضاء جبال هالقد شي حلو.
ووعدتك انه رح نعمل حلقه ثانيه وثالثه ورابعه، واليوم رجعنا التقينا عن جديد بهالسيت اب اللي بيعقد بهالسين اللي بتعقد، ونقينا نبلش سوا من عمشيت. مازن اليوم او بهالحلقه شو رح نعمل وشو محضرنا؟ فعمشيت جغرافيا موقع مهم بيقلب بين طريقين كتير مهمين بوصلوا على المناطق اللي قطعناهم، بوصل على الحروف وصوف شمات هذيك المنطقة. زيادة عن هيك عمشيت يعني البيوت القديمة، عمشيت يعني كنيسة قديمة، عمشيت يعني كرم الناس، عمشيت يعني النخل كمان. يعني في عنا هون تاريخ لبناني عريق ومزدهر رح نكتشفه بعمشيت. من كنيسة مرديش عم نبلش ومبينة قديش قديمة. دخلك هول الحجار ذكروني بالضيعة اللي برمناهم المرة الماضية يلي ظاهرة لبرا، شو هي دخلك؟ البيير ابو ساج هي نوع من الحجر بينحتوه مزبوط، هو برهان اذا بدنا نشوفه هلا على الاشياء القديمه اللي كانت موجوده. سيسون دي ماتيريو دو ريامبلوا. هون يعني كان في شيء اقدم، يمكن معبد، يمكن غير شيء. يعني اخذوا حجار قدام ورجعوا استعملوهم تعملوا كنيسه. مزبوط. وعم نكتشف اكثر واكثر بالضيعه انه الكنايس اغلبيتها مبنيه على معابد وثنيه او رومانيه قديمه. صحيح، والبرهان من هذا الشيء هو طلع هالنقشات اللي على جنب، هن بيفرجوا كيف الناحيتين كانوا عم ينحتوا. هذا البيت اللي شايفينه هون هي البيت اللي عايش فيه ارنست رينان، هو فيلسوف فرنسي اجى على لبنان، ونحن من وراه ومن ورا برماته على نطاق لبنان قدر ينقلنا كل الاثارات وكل الموجودات اللي كانت موجوده بهديك العصور. يعني هو الكتاب تبعه ميسيون ان فينيسي هو باز كثير مهمه بتاريخ الاركيولوجي والتاريخ اللبناني القديم. قبل كانت تبقى منطقة قرنة الروم، كان يوصل الجبل يعني ما في المنصف وهديك الضيع، كان يوصل الجبل للبحر، فكان صعب انه الواحد يقدر يقطع. عمشيت كانت نقطة ارتكاز كتير مهمة بالعصر القديم، لأنه كانوا التجار يلتقوا هونيك، كانت هي مثل ممر بين بلاد البترون وبلاد جبال بهديك الأيام. عمشيت معروفة كمان إنه كل مين اجى عليها من سفراء كبار لارنست رينان لغيرهم على طول كانوا يحكوا عن لو شارم دو عمشيت، ولو شارم دو عمشيت دون لا ميديتراني كي ريونان على كل هيدا الشط. هذا الشيء المهم لانه عمشيت بتتميز ببيوتها يلي بالقرن السابع عشر والسادس عشر تطوروا وصاروا احلى وكبروهم من بعد ما صار في نهضه من وراء الحرير ومن وراء التجاره بهيدي المنطقه. هلا بونجور سيدوني يا عمي، يا هلا فيك، هلا فيك بمنشرتك تعتبرها. انا رفيق كلاب، بشتغل اشي حرفيه، نجاره، حديد، نحاس، اعاده ترميم اشياء، اعاده ترميم اشياء قديمه. هي بمبدا هالمنشره تبعي. وتفضل رح فرجيكم على الاتelier مكان التصنيع. تفضل ياها. هلا بالمبدا كوظيفتي كنجاره بشتغل نجاره، بس الشق الثاني بشتغل اشي حرفيه. انا عندي بشتغل سيوفه، بشتغل عواد، بشتغل كمانجات، قطع موسيقى، بحفر. مين بيقول في عنا هيك صناعه بلبنان؟ السيوفه مثل ما تشوفهم بالفلومه، يعني مثل ما تشوفون على يوتيوب ميد ان لبنان كلهم سوا طلعوا. وبيقص بيقص منيح. اهلا وسهلا فيكم بعمشيت. لي شي 30-40 سنه بالمصلحه. هاي الاشياء نحن بنعملها كلها، وفي ناس كمان بيشتغلوا لنا. يعني نحن بنطلب الناس اللي عم تشتغل اشياء بلديه، اللي بيعملوا مربيات، اللي بيعملوا اشراب، اللي بيعملوا زعتر، يعني كل هالامور بنطلبها من هالناس اللي بيشتغلوها ببيوتهم. عندنا عشبة البحر، عشبة البحر نحن مشهورين فيها بالمنطقة. هيدي مبدئيا بتقطع كل سنة شهر أو شهرين بس، وبنعمل منها كميات. يعني حتى البحرية اللي بيبقوا بالمنطقة اللي بيشيلوا سمك، هن هودي كانوا يهتموا كتير فيها ويعملوها موني بالبيت.
يعني اي طبخه او اكله سمك او اي شيء بيتاكل بالبيت طبخ يعني بنحط معه. يا جوزيف ضروري روح قبل ما نفوت اقول لك ميرسي. هيدا الزلمه مخبى ورا الكاميرا بس هو ساعدنا واشتغل معنا وركب لنا كل هول الاكتشافات اللي شفتوهم لهلا بعمشيت، فبدي اقول لك ميرسي. عشو يا زلمه بيستحي. انتو باكو ووعدنا انه هي مش اخر الحلقه لعمشيت، ضروري عمشيت بدها نهار كامل، مش عاطينا حقها اليوم. ديل. وين وصلنا؟ مسمكة عمشيت. ليتس جو. بونجورك. بونجور عمو. بونجور. الشعب كله عنا. اهلا وسهلا فيكم. انتم هلا بعمشيت سمكة عمشيت، وعمرها من عمري الشغل 44 سنة، مش من عمري انا، لا انا كبير. وما بحط الا سمكة بلدية. وانت تتفرج هاي البرادات اذا بتشم ريحه، اذا فيك تعرف انه في مطعم سمك او فيل على صيدليه، وانا كل شيء بتعاطى هونيك بايدي، عندي 4 مشغلين 4 موظفين بياخذوا بيجيبوا بينظفوا، بس كله متعلق فيه شخصيا. يعني انا بدي شيك على كل شيء هونيك، ممنوع يمرق شيء بالمطبخ الا ما انا اشوفه، انا باخذ طلبيات مع زبون، انا بشتري، انا ببيع، يعني كله وين ما نشوف مثل ما بيقولوا. بنفتح 5 بنسكر 5، والاحد اوف وبالليل اوف. بالله اذا بتحبوا تشاركوني على البيت اهلا وسهلا، بدون حجز او بدون يحجزوا. والتليفون 76 بنبلش بسمك الني على البار. يعني live with the fisherman، وقعدوا وانبسطوا وذوقوا سمكه ولا اروع من هيك، وطعمتها مش معقول، بتدوب مثل الزبده. حبيت قعده البار كتير، وبلشوا يجوا صحون ميزه سمك، بس ميزه سمك فريش، حامض على القد، جريلينج فليفر على القد. طعمة مثل ما لازم تكون. واحد وقطع على الطريق في بس هيك يوصل يوقف، مش ضروري يعمل لها بلانينج ويجيب 5-6 اشخاص مع اصحابه ويعمل طاوله، بس بيقعد 3-4 صحون على السريع. وحتى في ناس بتجي لهون تتناول ساندويش وبتضلها مكفيه. شغله كتير كبيره. شو هالبطل هيرو، سوبر بطل، واو. والاكلات يلا هنكفي بربنا. معك جون شربل، انا قاعد بحسرايل، مدامتي ببيت الحلو. اجمالا هن عائله بيت الحلو اكثر شيء مسيطره هون بالضيعه. هي كلها معامل مدينه صناعيه مثل ما بقولوا، وفيها وادي النبع، مش من مدينه سياحيه، بس اجمالا اكثر شيء فيها كمان هلا ابنيه، في المختار وفي دريان هون عاملين بنايات، وصار فيها كثير ناس يعني قاعدين غير المعامل. انا من شاي شربل، دايس فندقية، هلا صار لي تقريبا شهر مبلش هون بحسرايل. فرن اسمه ابو شادي، هذا الفرع الثاني هون بحسرايل، وعندي بيتزا، عندي منقيش، عندي كل شيء سبيشال انا عاملهم كفندقية وهيك. في عندي شغله انا اخذتها من انتوني، هي طربوش زعتر عجبني، بتجي فيها 4 تشيز، هي عجينتين بتجي طبقتين، ال4 تشيز من جوا والزعتر بيجي من برا. نحن عنا عجينة البيت بنستعمل، ومش عجينة تبع المحلات. يعني كيف العائلة بتاكل بالبيت، أنا بعمل عجينة بيت، مشان هيك حبوها العالم كلهم. مثل البسكويت، بتفتح الخبزة فيها، وبستعمل كل الأشياء اللي بستعملها بالبيت وبكرم فيها. فيني اقول لكم انه شكلها كتير حلو، تقلى بيحكي عن حاله.
نافخة مزبوط من النص، ريحتها رائعة، حاسسها العجينة كتير سبيسيال. 4 أنواع جبنة، زعترات من فوق، عم بتمغط مثل ما لازم، مستوية على القد. رائع عن جد رائع. بدي فرجيكم بس الجبنة اللي بقلبها قديش معمولة صح، ريحتها حلوة، البالانس تبعها عظيمة، الطرف طب. العجينة عندهم غير، أساساً بتنفخ بغير طريقة، بتتحمص بغير طريقة، تقيلة أكتر، حرزانة أكتر، فيها رياحة أكتر وخميرتها عظيمة. غير تحمصتها غير، إحساسها غير. حلوة كتير. واو هيك ولا قرشة. ترويقة، غدا، عشاء، اول كومبايند. بيجي من فرنسا كرمال هاي. لا، بيجي من امريكا كرمال هاي. الضياع اللي رح نزورهم بهالحلقة على يومين هن عمشيت، حسرايل، ترتج، ميفوق، غلبون. رح نمرق شوي على معاد، رح ننزل على قدة جبال، حالات نهر ابراهيم، فترة، العغورة، ومنخلص بعناية. ضيعتنا مثل مطار، تقريبا مثل مطار، يعني اللي بيجي لها السواح بينبسطوا فيها، يعني فيها جمال. نحن علوها هون 1100 عند ساحة الكنيسة، بصير ثلج، أحيان متر أحيان نص متر. ب 83 كانت الثلجة هون مترين، هيدي كانت أكبر ثلجة. يزرعوا، في زراعة تفاح، في زراعة جراء، في كرز. أهلا بالشباب، أهلا بالرئيس أنطوني حبيب القلب، نورت. أهلا وسهلا فينا عندكم حبيب القلب. عنا ملحمة مثل ما شايفين، وعنا مطعم قعدة عربية، وعنا شركة كيترينج كمان مشتغل كيترينج. هلا رح ندوقكم كفتة على السطور وهيك شوية اشياء بالفرن يعني مع الجرة، ان شاء الله بيكونوا عزاؤكم وان شاء الله بتحبوهم. بس عند الحشرية دوق، لانه بين الحبق وبين زيت الزيتون والحامض يلي ما انت شايفهم قبل بكفتة، بهاراتها على القد، حراتها على القد، زيت الزيتون والحامض هي اول مره بشوفهم، حتى الحبق بقلب كفتة وظابطه على القد، يعني يطلع بالكم تاكلوا عن جديد وعن جديد، وبتخفف من حدية اللحمه. برافو عن جد، رفعت لك ال10. وهي الكبة قرشة البرغل روعة، والنعنعات على القد، وعطيها هيك طعمة حامض كتير بعيدة وكتير لذيذة من قشر الحامض. كمان شغلة جديدة، حبيت البرزنتيشن، الطريقة، الفريشنس، فيري نايس. حبيت احضر لك هيدي الجرة، هيدي الجرة في بقلبها لحم غنم، ناطرك لتيجي لحط لك اياها بالفحمات. هيدا الفرن على الحطب نفتحه، هلا بنعمل فيه الخبز الصغير.
وصلنا نعرفك على ضيعتنا. هيدي كنيسة مرجريس. كنيسة مرجريس هو شفيع الضيعة عنا هون. في كنايس كتير غيره، في مرسركيس وباخوس، في مرمطانيوس، في كل شيء. أنتوني هلا وصلنا هون على حمي مرجريس، كمان تابع للكنيسة لتحت. كمان مثل ما انك شايف قعدات مناظر سندين كلها، بيطلعوا العالم بيقعدوا تحتهم بيعملوا بيكنيك، بيطلعوا بيعملوا هايكينج بالجبل، بيتمشوا. عندنا جرد كتير حلو فوق مميز، فيه كذا مغارة من القديمين. شغلة كتير كبيرة، ما حدا بينتظر انه بالجرد بمحل كتير مقفي يكون في كنيسة هالقد كبيرة، ومعمولة بطريقة كتير غريبة، انه هي معمولة على 3 ميلات وميلة مفتوحة. ما فهمنا الا لما طلعنا لهون انه عاملين عواميد كتير كبار مثل قلعة بعلبك، وبعدين من الكنيسة بتنزل العروس او الناس على هيدا الدرج كتير كبير، وعنا ساحة أعراس ولا أروع من هيك. الحلو انه ما في بيوت حدهم، ما بيزعجوا حدا، بنص الطبيعة. البرودات عشية عم بتخيلهم اخوات، وحتى في شلال مي تحت، وهول كلهم وين؟ بهالضيعة الصغيرة فوق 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 اللي اسمها ترتج. من هون من اعلى نقطة مار انطونيوس بتشوفوا هالضيعة. ذكرتني شوي باليمونة يلي هي بالنص بالسهل وفي جبال حواليها، وهون زيت الشيء، هي بالنص وفي تاج جبال كله حواليها. واحد لازم يقصدها تيوصل لعندها، بس اول ما يوصل لهون بحس معباله يفل. طقس، منظر، خضار حواليكم، صخور، الالوان، وعندهم اكل طيب. يلا صار وقت الغدا، نزيع على المطعم. دبولة من البقدونس الفريش الطازة من الضيعة. لك ما في أطيب من خضرة لبنان، شغلة كتير كبيرة. يلا هلا دور الجرة. تفضل رئيس أنطوني. هي بتبلش بهول اللي ما فيكم توقفوا، يعني بطاطا تبع التيتا، قرش الشكل، الملح الروعة، المقشر على الايد. هلا صار وقت اللحمة اللي مطبوخة ساعات مع قشر الحامض مع اللحمة مع البطاطا المستوية مظبوط. واو. مشوارنا بكفي واخدنا على ميفوق. رح نبلش بدير ميفوق، وقديش حلو توقف قدام جرس ما بده تعربش، يحو دغري قدامنا. ما بعتقد معمول بلبنان وكتير قديم. لفت لي نظري وقلت اول شيء منه من هون، لانه ما تعودت تشوف جراس عليها صلبين وعليها زخرفات مثل هيدي. يمكن بلشوا يخففوا الزخرفات لانه صعبين، بلشوا يزيحوه، بس كتير قديم. بس طول مرة تاني ميل وبتشوفوا حاتم نفاع 1858 من اقدم جراس لبنان، ومكتوب تاني ميل الياس سلمان ونفاع، الياس سلمان نفاع 1858، يعني مطبوع من ميلتين مع صورة العذراء اللي كمان اخذ كتير شغل اللي ما عم نشوفه. صوته ناعم، عم بيطلع الحديد لفوق. شغلة حلوة كتير.
أهلا وسهلا فيكم بدير سيدة ميفوق. نحن هون تقريبا على ارتفاع 860 متر عن سطح البحر. هالدير أقدم وثيقة تاريخية بتذكره. صحيح ما كان موقعه هون لأنه قطع بمرحلتين قبل ما يوصل على هذا الموقع، وهون يعتبر الموقع الثالث لدير سيدة ميفوق. هلأ نحن على خط روماني قديم متفرع بيجي من وادي حربة بوادي المدفون، بيجي على إليج، بيكمل من هون على المنيطرة مونترو أيام الصليبية، بفوت على البقعة. كما وأنه بال1922 فكروا الرهبان يبنوا معهد أو مدرسة، يعني السنة الجاية بنحتفل بيوبيل 100 سنة على إنشاء هالمدرسة يلي خرجت رجال عظام بالدولة اللبنانية وبالكنيسة المارونية. من بيناتهم إذا بتحب بنذكر الله يرحمه رئيس الجمهورية روني معوض، وزراعيا عنا مشروع زراعي عم خيام زراعية عم نجرب نعمل إنتاج محلي مثل كل الأديار حتى نشجع كمان اللي حوالينا إنه يستمروا ويهتموا بالزراعة مثل ما الطوبة وإصفان كان مزارع. يعني عم نشتغل على مشروع إنه إنشاء مصنع مثلا للأجبان والألبان لحتى يمكن اللي حوالينا اللي عنده بقر او تربيه مواشي نقدر ناخذ الحليب طبعا ونصنعه. ما اضطريت اسالك ولا سؤال. اوكي. وهذا كان بدي اعرفه منك انه قديش اهميه الدير اليوم بالمنطقه تيترك الشبيبه بالضيعه، قديش عم نرجع نزرع قمح، قديش عم نرجع على لبنان الاساسي الاصلي يلي انبنى هالدير على اساسه، ما حدا يستسلم، ما حدا يفله، ما يكون اول جواب يلا بدي اسافر بس لا فيني ارجع على ضيعتي وعم افكر. السايح اللي جاي على ميفوق وخاصة بهمه السياحة الدينية يلي عم نشتغل عليها كتير، ونحن عم نشتغل لنعمل تراجكتوار لحتى السياح يزوروها. الدير نحن هون دير سيدة ميفوق، بوجهنا دغري في عنا كنيسة القديسة مورا، وانت ورايح على الشمال حد نبع البيدر تحته في عنا كنيسة بدها ترميم، هي كنيسة مار يوحنا المعمدان، بيقولوا كانت هي كنيسة البلدة، وهي كنيسة قديسة مورا كانت تحت قبل ما تنقل لفوق. بتكمل شوي على الجسر عن يمينك في كنيسة مستحدثة أو بالأحرى معمر جديد، هي كنيسة مارلياس. اهلا وسهلا فيكم. 100 مرحبا، يا اهلا وسهلا، شرفتونا. مالك الحشاش، انتو بضيعة اسمها ميفوق القطارة بمطعم نبع جوز. مطعم بيعود تاريخه لسنة 1943. نحن وارثينه عائلة، نحن يعني الجد، البي، الولاد، وولاد الولاد اليوم. اهلا وسهلا فيكم. نحن هلا ثالث جنريشن بهذا المطعم، ناطرينكم بميفوق على لقمتنا الطيبه. هذا العرق نحن بنشيله، عرق بلدي درجه اولى. طاولة شكلها بشهي. وصلنا لوين؟ على نبع جوز. أول شي ساعة بتسمعوا صوت الماء، النبعة اللي موجودة حدنا، الجوزات والشمس مثل ما شايفين، القعدة اللي بتاخد العقل، بتحسوا حالكم قاعدين بنص الطبيعة بميل، وتوصلوا تقعدوا على الطاولة وتشوفوا حبة الكبة وحدة مثل التانية ناطرة عم بتعيط لهم للحمصات تنحطهم مثل ما هن باللقمة ونقرش. هاي شغلة تانية. ساعات بتشوفوا صحن بطاطا
هالقد حبة كبيرة مقصوص على الايد وحدة حد التانية وناطرين يفوتوا بالحمص. او ماي جاد، لقمة فيها نفس، فيها حب، فيها لازم فوت عند الشيف وقول لهم برافو. احنا عائلة، يعني انا ومرتي وولادي وولاد خيي كلنا عائلة وحدة. كل اللي بيشرف على تصنيع الاكل هي مدامتي. اهلا وسهلا فيكم هالتاني مرة ان شاء الله الثالثة والرابعة. انا فادي، نحن بدار سيدة إليج بميفوق. دار سيدة إليج هو ثالث مقر للبطاركة الموارنة، كفر حي، ينوح، إليج، النوبين وبكركي. إليج اسم أرامي، إله الأعماق، إله اللجا، أو في تفسير ثاني إليجيوس آلهة الشمس. كان معبد وثني قبل ما اجوا البطاركة من ينوح، رمموه وعملوه مقر لهم من 1121 لل 1440 على اثر حمل المماليك. بيترك البطريرك يوحنا الجاجي وبينتقل على النوبين، بتصير مركز البطريرك هونيك. بتبقى مع المماليك تنتقل بيت حمادي، بيرجع بال 1766 وبيسلمها المير يوسف الشابي، بيرجع للرهبنه هي ودار سيدة ميفوق. اهمية إليج بأيقونتها اللي بتشوفوها بكل الكنائس المارونية بلبنان والعالم، هي لأنها الأيقونة الوحيدة عند الموارنة، عمرها أكثر من 1000 سنة. ما كنا مقررين نصور هذا الدير لأنه صورناه بالحلقة اللي قبلها، ويمكن بهالطريقة بتحضروه. دير رائع، ووقتها بتذكر قلت الإحساس أول ما فت لهون، هالإنرجي اللي موجودة مش معقول، ورجعت حسيتها هالمرة عن جديد. شو هالنهار، وكل شوي في اكتشاف جديد. على اساس بلش يخلص وبلشت الشمس تروح، بس لا، وصلنا على منطقه كتير مهمه والضيعه كتير مهمه اسمها غلبون. واللي عم شوفه بعد ما التقينا بحدا شي ببيض الوجه، هيك نتعرف على رئيس بلديه. اهلا وسهلا فيكم. انت وصلت على غلبون، كلنا بالتصرف، نحن حاضرين ناطرينك منشان نخبرك عن هالضيعه الحلوه اللي عم نشتغل عليها من زمان. أهلا محبين بلدة مضيافة، عنا كل أساليب السياحة البيئية. هيدا اللي عم نعمله اليوم. إن شاء الله نقدر بالوقت اللي رح تعطينا إياه نشرح لك قد ما في عنا شغل، لأن في عنا كتير اكتيفيتي. بيوت غلبون هن هلأ بيتين، بيت في 5 أوض، بيت في 4 أوض. كل واحد ستايل تبعه شيء، معمولين ب let's say كأنهم 5 ستار هوتيل. في عندهم كل المقومات الرفاهية، بس هني بيوت قديمة مجددة. اهلا وسهلا فيكم ببيوت غلبون. نحن اليوم ببيت البيدر. بيت البيدر مؤلف من 4 غرف، كل اوضه طبعا لها برايفت تي في، برايفت باثروم، واكيد في عندنا كمان البول، اكسس على البول. وهيدا بيت الضيعة اللي هو بيت تاني بيت كمان عنده كاركتير، عنده 3 طوابق، الريتشوسيه تحت، وبيتاخد هول البيوت از برايفت كلهم سوا، وفي كل واحد ياخده لحاله. قررت اعمل انفستمنت بضيعتي، من هيك بلشت اشتري بيوت عتيقه وحافظ عليها وحولها. هلا كل الانفستمنت اللي عملته كانوا يقولوا لي ليش عم تعمل انفستمنت بهالضيعه؟ مين بده يجيك على هالضيعه؟ الحمد لله انا برايي كل اللي عملته كان بمحله، لان لو خليتهم بالبنك
كانوا راحوا، ولو عملت انفستمنت برا ما حدا بيعرف فيها. بينما انا عم بعطي اكزامبل لكل الاشخاص اللي بيحبوا ضياعهم، بس بدنا بكل ضيعه يكون عندنا 1 أو 2 بيعمل الفرق. ولما بيعمل فرق بيصير في اكثر من شخص بيعملوا فرق معه. ونحن بنآمن السستينابيليتي هي 3 اشياء: الطبيعه المحافظه عليها كرمال الاجيال الجديده، تصرف كهرباء اقل، بتحافظ على الثروات الطبيعيه، هيدا على باس. وبعدين عندك المدى الاجتماعي والثقافي. فاذا نحن هلا بدنا نعرفكم على الواينري دومين سان جابرييل اللي انعمل بلشنا فيه 2013. عندنا حوالي نحن 18,000 شتلة بيعطونا 18,000 قنينة تنبيذ. نحن بنزرع كابرنيه فرون، ما بنزرع كابرنيه سوفينيون. كابرنيه سوفينيون اللي هو بارت من الميكس تبعنا عم نجيبه من البيع. فنحن لحد هلا كل عنبنا من هون، بس ابتداء من هالسنة رح نرفع الانتاج تبعنا ل 40,000 قنينة، لأنه هلا بنشوف الواينري حاضرة تطلع لهذا الانتاج. الفينيقيين كانوا يستعملوا الفخار، ونحن بما انه بمنطقه جبال لازم نبلش بالفخار. هاي الانفوره هي نسخه طب الاصل للتربه اللي كانت تستعمل سابقا. الطعمه فيها انه هيدي بتستعمل اكثر من مره، بينما البرميل يستعمل مره او مرتين. البيد المحطوط بده يقعد سنه بهذا الطنو. طنو 400 لتر. هذا خشب فرنساوي، جايبين لحتى ناخذ طعمه ثاني خشب امريكاني. من سوفينيون بلان مسكاب بتي جران، بتحس الفروي تبعه واضحه، فريشور تبعه عالي، بس تذوقه بتشوف شو هالبلان يلي هو فعلا الكولور تبعه ستيفان روها. ما في عقصه، تمعته حلو اول شيء، ريحته كتير حلوه، في فيري سموث، في اسيدتي خفيفه بالاخر، فريشور. لونه تبعه لونه امبيكابل. واو، سلاد دو فروي عن جد بهنيك فريمون بوم زبده. فيني اقول لك انه بدها كوت دو بوف غير شكل هلا. ايوه مشان هيك بدنا ناخذك لتحت. مش معقول، بينشف شوي سقف الحلق in a very enjoyable way، بيزقزق اللسان شوي. هذا الدوغري الكوليك تبعه عالي، مشان هيك بتحس انه مع يعني كأنكم عم بتسوق رولز رويس. اوكي، اخر وقفه ونفوت ننام، نهار كتير طويل. ختامها مسك وصلنا على محل، على ريستوران بيفتح كل السنه اسمه لي كاف دوت. محل كتير حلو مثل ما شايفينه وراي، فعلا روعه، موسيقى حلوه، والقعده ثروات العشاء. نحن من بعد ما عملنا بيوت غلبون لقينا انه لا، لازم نقدم لهم سيرفيس لهالناس اللي بدهم يجوا من بيروت. بيجينا ناس من كل العالم، فقررنا نعمل على الكاف لا ميزون لا كاف دوت. والكاف دوت انه شو لازم نعطيه، قررنا نعمل في عنا صحن مهم اسمه بيوت غلبون، اللي هو كل شيء عربي، يعني تبولي من كله من جنينه او من غلبون او من حدا. والمطعم بيشتغل انترناشونال كيتشن.
حمرا بلا ما تكون فيها ابدا دم، سخنه لجوا وما مسعة ابدا، مبهرة كتير منيح من برا. That's a good piece. وشافت لحمة بهالكواليتي ما بدها صوص ما بدها شي. هاي بعدها عند الجيران. نهار تاريخي، هالابطال اللي التقيت فيهم، هالعالم اللي شفتهم، هالاكتشافات بهالضيع بلبنان وقديش ما بنعرفه لبلدنا. بعدين جيست هاوس ولا اروع من هيك، 5 ستارز موجود بضيعة صغيرة اسمها غلبون، كلكم لازم تزوروها. مشوار بياخد العقل، نهار طويل بيخلص. هلا بكره على بكره بنوع على الساعة 7 الصبح ترويقة ومنقلع تنكتشف قد ما بنقدر من ضياع قضاء جبال يلي ولا اروع من هيك. يلا جود نايت، نلتقى بكره. هلا عم شوف اذا في شي محل يعني ناخذ لنا شخطوره نصير نطلع على الصيد كمان، ليش لا؟ يا ويلي ما بعرف اذا انا هالقد بحبهم، بشوف كل شيء طيب، بس طعمة البيض غير طعمة البيض تبع السوق، غير طعمة البيض تبع الضيع. علنتان بس ما تقربش على وجهي كثير مخطره. بالعكس مبين اصغر مني. بس تشرح اول خياطه حد شو ماشي، انا بقبلش. ايش بدي خبر تخبر انا ها بالاول. عالصف يلا، وقف ورا صاحبك، يلا من القصير للطويل. تتذكر هالايام؟ اوكي حلوه كتير كانت حلوه، بس مبسوط اليوم. قلت لك وقف ورا صاحبك بسرعه، ما تسمعني صوتك. يلا اون واحد ورا الثاني بنشوف وجه واحد. ميرسي. ناخذ صوره انا وياك. يلا قرب هيك دغري. اهلا وسهلا فيكم، جعت لعندي كذا بدك يلا. اهلا.